Okay، so عملت ضفيرة، حواجبي، رموشي ما عملتهم لانه بكره رايحة عند ال makeup artist حتقلي ليه عامله رموش، so قلت بلاها لان حتحط الرمش. و ارتاحت نفسيتي. حارجيكم هلا ضفيري مش هون، بفيديو تاني، لان عملت نفس ال color كمان مع ال pedicure. So يا كتير متحمسة، بكرة عيد ميلادي، بكرة عيد ميلادي. Okay، بحط على السريع وبعد بدي انزل اكل ومها بعدها تحت. So تحممت بسرعة من الاسترخاء وهيك. وماما كمان جايبت لي قصص كتير حلوة لتحت على الجنينة، يا الله ما اهضمها، كتير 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 حبيتهم. ماما متحمسة على عيد ميلادي أكتر مني. بحس انه يعني خلص عرفت لون الثيم كله شو حيكون، بحس لان خلص يعني، بس it's okay. وين بكره؟ ما بعرف كيف بدي لحق اني انزل photoshoot وكمان ال party يلي عم بتصير والكواليس يلي كمان عملتها لل photoshoot. كيف؟ Oh my God، لو تعرفوا الفيديوهات تاع ال photoshoot قد ايه بيعقدوا. هني شي ثلاثة، بس لهلا معي اثنين لان اكيد ما حلحق انزلهم كلهم مع بعض. So هاي الجمعة حتكون كلها videos يعني عن ال party وعن ال photoshoot. كيف بدها تجهز معي كانت مها ال shoes، يعني ال heels اللي بدي البسه وال bag وكمان الاكسسوارز، قالت لي بدي ساعدك فيهم. So هلا بس خلص نطلع وياه ونتساعد. كمان بدنا نعمل الدرج لان انا جايبه كرتونه كلها مليانه قصص للعيد ميلاد، so بدنا نعمل الدرج نزينه اليوم ان شاء الله وهيك. Wow، مسمرة انا؟ ايه كتير او شوي. My God، شو طيبة. يا فراشة، فراشة بيضة. هاي شو هاي؟ لأن روحي وقلبي طيب وأبيض اجت لعندي. و by the way جبت كمان شي جديد للأوضة وخلص، يعني تقريبا خلص، خلصت خلص عن جد. So كونوا جاهزين، okay؟ لان كثير عم تسالوني فمش قادره ارد على كل شيء، دائما نفس القصه. فخلص يعني عن جد صارت سوبر جاهزه. Oh my God، شو طيبه. Okay، وهيك بنكون خلصنا. بدي احط شوي من هيدا. بكل صراحة أنا مغرم. Okay، حنعمل شعرات. Okay guys، ما تخافوا، عيوني تمام، بس لانه بس اطلع من الحمام دايما اخذ shower، الشامبو والبلسم دايما بفوتوا بعيوني هيك. So الحمد لله يعني، بس it's okay. دايما بطلع هيك عيني هالقد وحمرا، بس انه ما عم توجعني ولا حاسه بشي قد ما بتعقد ريحته. Okay، done done done.